ما كنتش متخيلة منك كده أبدا يا ماما. في كلمات بنقولها لأطفالنا كل يوم من غير ما نحس، ولكن للأسف الشديد جدا جدا الكلمات دي بتدمر شخصية وبتضعف ثقتهم في نفسهم. تعالوا بقى نشوف أخطر 4 كلمات لازم نبطلهم فورا. واخدين بالكم قلت إيه في آخر الجملة؟ فورا. قبل ما تبدأ ما تنسوش تعملوا لايك وشير في سبيل نشر العلم والمعلومة المفيدة لكل أم. الشتيمة والإحباط، انت فاشل، انت غبي، انت عمرك ما هتنجح، ده بيخليه فعلا يصدق الكلام ده عن نفسه وبيبقى فعلا فاشل لانه مقتنع بده في عقله الباطن، لان انت لحضرتك اللي زرعتيه فيه. طب ايه الصح؟ ممكن نبدلها. برافو عليك، المرة الجاية تبقى احسن، شد حيلك، انا واثقة فيك، انت هتبقى احسن. علق على باب اوضته ورقة مكتوب عليها دكتور محمد مهندس عالي، خليه يحلم ويصدق نفسه. الحب المشروط اكبر غلط. مش هحبك غير لو سمعت الكلام، انا مش بحبك عشان امبارح اتشقيت، ده بيحسس الطفل ان الحب عنده مشروط، وده غلط جدا. هنبدلها. انا بحب لكن ما بحبش الفعل اللي انت عملته، انا زعلان من التصرف ده لكن انت حبيبي وهتفضل طول عمرك حبيبي. واسوأ شيء المقارنة. شوف ابن خالتك اشطر منك وجاب مجموع اكبر، اخوك مؤدب اكتر منك، شوف اخوك بيعمل ايه وقلده، ده بيولد عنده احساس بالنقص وبيقلل ثقته في نفسه. هنبدلها. انت شاطر بس ذاكر شويه، انا شايفك بتحاول، المره الجايه هتكون احسن. رابع حاجه واهم حاجه الدعاء عليه، روح ما ترجعش، ربنا ياخدك. حتى لو قلتيها في لحظه غضب ممكن تصادف في ساعه استجابه، والرسول نهى عن كده تماما. بدليها بيه ربنا يهديك، ربنا يبارك لك ويجعلك من الصالحين. قولي لنا بقى في التعليقات ايه اكتر كلمه كنت بتقوليها لطفل وقررتي تبطليها بعد الفيديو ده.